السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده. نلقاكم لا فيديو ديالي باحسن الاحوال ان شاء الله. يوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنعمل لكم ماسك جديد. هذا الماسك هذا كيتكون من اليوغورت الطبيعي ومن شاي الماتشا. هذا الشاي هذا ياباني من اليابان، وهو كيصلح يعني للتجميل، كيحد من الهالات السوداء، كيشد البشره، مضاد للاكسده، كيشد البشره كما قلت لكم، وكيدير تفتيح شويه ديال تفتيح البشره، وحتى كيعالج الحبوب اللي عندهم الحبوب واثار الحبوب مزيان بزاف، وكينظف البشره بعمق زوين بزاف، وكيفتح تفتيح البشره. هاد الماتشا هادي روعه جدا، زعما اش نقول لكم، زوين بزاف. انا غندير معكم هاد القناع هذا، هاد الماسك. نوريه لكم بعدا كيفاش داير هو، يعني كيجي على هاد الشكل هذا، اخضر اللون كما كيبان لكم، مطحون مزيان. طحنين الشاي، هو شاي اخضر مطحون ناعم جدا، كيجي بحال هكا. بحثوا عليه في جوجل، راه غادي تعرفوا علاش كيصلح والمنافع ديالو كي ذكرت لكم. وغادي نزيدوا عليه ملعقه ديال اليوغورت الطبيعي كما كتشوفوا بهذا الشكل. نخلطوه حتى يتجانس هذا الشيء مزيان هكا. زوين هذا الشاي هذا. يمكن نزيد معلقه اخرى. كيبيض، كيحيد اثار الحبوب اللي عندهم حب الشباب، يشد البشره وكيفتحها التفتيح ديالها يعني، ومفيد بزاف، كيعقم البشره. تعرفوا الشاي راه مضاد للاكسده، وكيحيد علامات ديال الشيخوخه، دوك العلامات اللي كيكونوا لينا في الوجه، خطوط، كيحد منهم. اذا استعملتيه وداومتي عليه، ماشي من اليوم الاول، خصك استمراريه دائما، وتكون البشره ديالكم نظيفه، مقشرينها غاسلينها مزيان مقشر. كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. نتمنى يكون باين مزيان صافي. وتخلوه شي شويه يطلق داك المنافع ديالو، ونطبقوا على البشره. نوري لكم. غادي نطبقوا على يديا تشوفوا. مفيد جدا هذا الشاي الاخضر، هذا ماتشا بالخصوص، لانه قال لك كيغرسوه في الظل وكيكبر في الظل. مفيد جدا. الناس اللي عندهم تصبغات راه زوين، راه كيبيض، كيفتح البشره، كيعطيها واحد الاشراقه، واحد البياض، يجي بحال هكا. زوين، كيعجبني هذا. فوائد كثيره بزاف على هذا الشكل هذا كما كيبان لكم. شتيو؟ كنتمنى تكون باينه لكم الصوره مزيان. على هذا الشكل تخليوه ربع ساعه او لا، على حسب نتوما. منين نشف لكم مزيان صافي، منين غادي يبس غتغسليه بالماء دافي وديري مساج، وتنظفي البشره ديالك وتداومي عليه. ديريه 3 المرات في الاسبوع، ماشي مشكل، لانه مفيد جدا، فيه كلشي طبيعي. هذا شاي طبيعي
واليوغورت حتى هو طبيعي، ما غادي تخافي حتى بحاجه، راه كيحيد تصبغات البقع، كيشد البشره. التجاعيد حتى هما كيحاربهم، الا بديتي تداومي عليه يعني اشهر، يعني كتصايبيه ديما، كيحد من التجاعيد ومضاد الاكسده. يعني راكم عارفين الشاي والفوائد ديالو، خصوصا هذا غني بزاف، هذا اكثر من دوك الاخرين، دوك الشايات الاخرين اكثر منهم. هذا شي حاجه يعني واعره بزاف. الطب داوموا عليه، راه ما غاديش تندموا، راه زوين، انا مجرباه كنديرو. نتمنى يكون عجبكم هذا الماسك، جربوه ان شاء الله تلقاو عليه نتوما يعني نتيجه زوينه ويفيدكم كما فادني. انا راه كندير معكم هذاك الشيء اللي كنجربوا كنديرو انايا، راه هو اللي كندير معكم. شي حاجه انا ما عارفاهاش راه ما كنزعمش عليها، فهمتوني. ولهذا انا دابا كنشارك معكم هذا الشيء، زعما كما انا كنستافد تنبغيكم نتوما تاخذوا معلومه وتستافدوا حتى نتوما تعرفوا يعني داكشي اللي كنعرف نوريه ليكم. هذا الشاي هذا ماتشا راه ما معروفش بزاف، يعني كيف الدول الاوروبيه معروف، ولكن عاد بدا كيبان في الدول العربيه. هانتوما زوين بزاف، نتمنى تجربوه وما تندموش الا جربتوه. اللي هو كيتكون من يوغورت طبيعي، من طحين دقيق الشوفان، دقيق الروز والنشا، فهمتوني. هادشي اللي كيتكون منه هاد الماسك هذا. غادي ناخدو ملعقه ديال النشا، شوفوا هكا، وملعقه ديال طحين دقيق الروز، وملعقه ديال الشوفان، وملعقتين ديال اليوغورت الطبيعي. او ولا تيتخلط لكم نتوما عينكم ميزانكم، شوفوا تيتخلط لكم. غنبقاو نخلطوه تيتجانس لينا الخليط، نخلو هذا الخليط شي شويه تيطلق، مازال خصني انا شي شويه داكشي باش قلت لكم. نبقاو تخلطوا حتى تشوفوا نتوما كتخلطوا تولي عندكم واحد لاباط اللي غتطبق لكم على الوجه. وغادي نزيدو ليه الشاي الاخضر. هذا الشاي اللي كيكون في لي ساشي، ها هو. انا عندي هذا الشاي، هذا شاي اخضر معاه الحامض، نتوما ديروا غير الشاي الاخضر. هذا راه داير ضجه، هذا الماسك هذا ديال الشاي الاخضر. نخلو كل شيء يجي بحال هكا، نخلو شي شويه هذا الشيء حتى يطلق لينا مزيان وعاد نطبقوه. هادشي كلشي يعني مفيد، كتعرفوا دقيق الروز مفيد، النشا مفيد، دقيق الشوفان واليوغورت الطبيعي، راه كلشي هادشي مفيد. غادي يعني يغذي البشره ديالكم. غنزيد معاه شي شويه ديال الحليب، شي بزاف، غير شويه، ذكرتوش نسيتو، ولكن راه غير معلقه بالشكل هذا، معلقه ديال الحليب. شفتوا تيبان لكم دابا. غنخلطوا هذاك الحليب يتجانس مع
كاع هادشي اللي ذكرت لكم، يجي على هذا الشكل هذا. نتمنى يكون واضح مزيان. هاد القناع هذا داير ضجه كبيره ديال هاد الشاي الاخضر مع هاد الروز ومع هاد الشوفان والحليب واليوغورت الطبيعي والنشا. هذا هو كيف كيجي بحال هكا. شفتوا البنات؟ غادي ناخذ شويه ديال كل ملعقه ديال الكركم، ويكون الكركم ديال التجميل، ما يكونش الكركم ديال الخرقوم كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا. معلقه ديال الخرقوم اللي هو الكركم يكون ديال التجميل، ما يكونش ديال الاكل. ونديرو مع 2 معلقات ديال اليوغورت الطبيعي هكا. خلطوا هادشي مزيان، نخلطوا بهذه ديال الحديد. ديما نخلطوا بشي حاجه ديال العود، فهمتوني، لان الحديد ما كيطلق ديك الماده ديالو. نخلطوه مزيان تيتجانس مزيان، ونخلوه شي شويه يرتاح كما كنقول لكم ديما. خلوه يطلق الفوائد ديالو المنافع، وعاد نطبقوه على البشره. تعرفوا الكركم حتى هو راه تبيض ونعومه وكيشد البشره، يعني يغديها ويطريها. معروف ان الهنديات كيستعملوه بزاف هاد الكركم واليوغورت دانون كما كنقولوا حنا بالخرقوم البلدي مع دانون مسوس. تخليه يطلق مزيان، داومي عليه حتى هو زوين بزاف. يعني الهنديات كلهم كيديروا هذا الماسك، هذا مشهور عند الهنديات، كيبيضهم وكيفتح لهم البشره وكيخليها ديما يعني كتبان بحال فيها واحد يعني واحد اللون زويون بهذا الشكل هذا. بحال هكا صافي. تغسلوا عاوتاني البشره ديالكم مزيان، تنظفوها تكون نظيفه. ديما الماسك نديروه على بشره تكون نظيفه، تكونش يعني فيها حتى حاجه، لا ميكاب لا كريمات لا حتى شي حاجه. ديروا سكراب وديروا منظف اللي غتنظفوا به البشره ديالكم، تكون صافي نقيه. وتطبقوه تخلوه ربع ساعه اولا على حسب ينشف مزيان في البشره صافي. وتطبقوه يجي على هذا الشكل هذا. نوريكم عاوتاني غنطبقوا فيه هكا صافي. تخلوه ربع ساعه كما قلت لكم. تنظفوا البشره ديالكم وتداوموا عليه، ديروه 3 المرات في الاسبوع، حتى هو مفيد جدا، ما تخافوش منه. حاجه طبيعيه ما عمركم تخافوا منه، واخا ديروها يعني شحال مره في الاسبوع. تجي بحال هكا، مفيد جدا. داوموا عليه، راه كيحيد التصبغات وكيحيد الكلف، يحيد البقع، يعني كاع داك الشوائب اللي كتكون في البشره كينظفهم مزيان بعمق. وملي تبغوا بحال دابا ملي تبغوا تغسلوه ديروه هكا، يعني مساج دائري وانتوما كتغسلوه باش داك الكركم يدخل مزيان في المسام. بقاو ديروا واحد المساج يعني تحسوا به راه دخلت الفوائد كامله صافي. وغسلوه باي غسول عندكم ولا الصابون اللي كتستعملوه نتومايا، يعني ماشي مشكل. شوف بقى ليا داك الماء الشافي ليا. ها نتوما يجي على هذا الشكل هذا. خليوه ربع ساعه كما قلت لكم وغسلوه. غسلوه يعني ملي تبغوا يكرم وتغسلوه ديروا واحد المساج، تزقوا صباعكم بالماء وديروا واحد المساج واحد شي شويه حتى تحسوا بداك الفوائد كلها دخلات. ومن بعد غسلوا
غسلوا البشره ديالكم مزيان وصافي داوموا عليه حتى هو. ديروا 3 ديال المرات في الاسبوع ماشي مشكل، راه ما غايدير لكم حتى شي حاجه لانه طبيعي، الياغورت طبيعي، الكركم طبيعي، هو مزيان. ما تخافوش منه، ديروه 3 المرات كما قلت لكم وداوموا عليه. راه زوين، راه كيصفي وكيبيض وتيحيد كاع داك الشوائب ديال البشره، كيحيدهم. داوموا عليه وردوا عليا ان شاء الله. اوكي حبيباتي، كنتمنى هاد لي ماسك يكونوا عجبوكم تستافدوا منهم. وكنقول لكم اللي ما مشتركش مرحبا والف مرحبا، دخل اشترك، ضغط على زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنساوش بارطاج مع الحباب والاصحاب باش تعم المنفعه على الجميع. وشكرا لكم الناس اللي معايا، شكرا لكم دائما، نتوما العائله ديالي، وان شاء الله تكبر هذه العائله، الناس جداد يدخلوا. مرحبا والف مرحبا. تنقول لكم مع الف سلامه الى فيديو اخر ان شاء الله، يعني ماسك او منتوجات اخرى باذن الله. يلا خليتكم بخير وعلى خير، مع الف سلامه.